नंबर 250 إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ويوم نبعث في كل الذين وألقوا إلى الله بسم الله الرحمن الرحيم سپارہ نمبر 14 سپارے دنا ربما صفحہ نمبر 249 سپارے 10 marukku surat dayar marukku Tuku ayat hensat ayat nomor 14 Bismillahirrahmanirrahim Wallahu akhrajakum walillahi ghaibus samawati wal ardh wa ma amrus saa'ati illa kalamhil basar Inga safhada pari Daraballahu mathalan Wallahu ja'ala lakum Inda bejari ayat bana al-shurut in Europa mal se gole se da safe bhai utte pad mal se gole se da safe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين safhada bejari noon ka ayat shurut in Europa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم नून का शुरू कर بسم الله الرحمن الرحيم نحن Inda bejari أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم एक ना 50 सफे गोल पर 50 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم وكم قصفنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها मैं एक लफ्ज पढ़ता हूँ सारा का जवाब इसमें से जान छुटे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم سيقول السفهاء تلك الرسل لن تنالوا البر حتى والمحصنات لا يحب الله وإذا سمعوا ولو أننا قال الملأ واعلموا يعتذرون وما من دابة وما أبرئ نفسي ربما سبحان الذي قال ألم اقترب للناس قد أفلح المؤمنون وقال الذين آمنوا خلقوا ظلما ومن يقنت وما لي لا فمن أظلم إليه رد حامim قال فما قد سمع الله تبارك الذي عما يتساءلون بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة سورة البقرة سورة آل عمران سورة النساء سورة المائدة سورة الأنعام سورة الأعراف سورة الأنفال سورة التوبة سورة يونس سورة يوسف سورة الرعد سورة إبراهيم سورة الحجر سورة النحل سورة بني إسرائيل سورة الكهف سورة مريم سورة طه سورة الأنبياء سورة الحج سورة المؤمنون سورة النور سورة الفرقان سورة الشعراء سورة النمل سورة العنكبوت سورة القصص سورة العنكبوت سورة الروم سورة لقمان سورة السجدة سورة الأحزاب سورة السبع سورة الفطر سورة ياسين سورة الصافات سورة الصاد سورة الزمر سورة المؤمن سورة حميم السجدة سورة الشورى سورة الزخرف سورة الدخان سورة الجاثية سورة الأحقاف سورة محمد سورة الفتح سورة الحجرات سورة قاف سورة الذاريات سورة الطور سورة النجم سورة القمر
سورة الرحمن سورة الواقعة سورة الحديد سورة المجادلة سورة الحشر سورة الممتحنة سورة الصف سورة الجمعة سورة المنافقون سورة التغابن سورة الطلاق سورة التحريم سورة الملك سورة القلم سورة الحاق سورة المعارج سورة نور سورة الجن. अच्छा ये कहीं रुकू कहीं सूरत दा पहला हर पढ़ते जुलो हर आयत ये आखिरी पढ़दा ही थी तुसा आखिरी पढ़ते जुलो ये पहला पढ़दा ही थी आखिर तक जितना तिखे तुम पढ़ सो उतना दिखाए पढ़ सो पढ़ते हो छा करना तो नहीं पढ़ेगा आपको देख के पढ़ना कब भाई को नंबर है ये सारा ये कब सूरतुल जिन पहला यो हाँ तुसा पहला पढ़दे आखिरी पढ़ जी पहला हर्फ हाँ पहला हर पढ़दे जुलो पहला लफ्ज पढ़दे जुलो ये आखिरी लफ्ज पढ़दा जुल सी सूरतुल जिन aku नंबर 2 कुल أحد कुल رشد कुल أحد इल्ला ملتحد हत्ता أبدا कुल أحد मट्टे थी ने बैठे सा आलिमुल गैब أحد इल्ला मन इर्तज़ा رصد यालमा عدد. अगर तुसना पढ़दे हो इजाज पढ़दे तो देख के पढ़दे हो केरा तिक्का दे अगर ये पढ़ गाना नाम नाल आयत शुरू थी नहीं पे जरी 100 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا अच्छा शुरू के आयत थी नहीं पे शुरू सीन ना तो ये खत्म थी नहीं पे तखरुसून أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سفر الملائكة سفر دناء ولو أنها سورة مرشي سورة الأنهار سفر كيف مركو سورة مركو ركو جاية هنشي آيات ركو جاية هنشي آيات نمبر 48 بسم الله الرحمن الرحيم سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم حتى ذاقوا इससे पीछे بأسنا वाले हाथ पढ़ो इससे पीछे वाले पढ़ो وعلى الذين هادوا حرم قل لا أجد فيما أوحي إلي محرم ومن الإبل 2 ومن البقر 8 أزواج ومن الأنعام حمر وهو الذي قد خسر الذين قتلوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم अगो पढ़दा ऐसा छोड़ के अगो بسم الله الرحمن الرحيم قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين فرقوا دينهم وكانوا هل ينظرون أو تقولوا أن تقولوا لو أن وهذا كتاب وأن هذا صراط ولا इन्हें تقربوا पीछे वाला सफेद शुरू वाला पा حرمنا عليه पीछे वाला सफेद शुरू والنخل والزرع مختلفا على पीछे वाला مكان जरा खत्म थे ना पाएगी قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل الله قبول करे बस أعوذ بالله من الشيطان الرجيم जल्दी सुना
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان حور مقصورة في القيام فيهن خيرات حسان فيهما فاكهة ونخل ورمان فيهما عينان نضاختان مدهامة ومن دونهما جنتان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان كأنهن الياقوت والمرجان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان بس كده بس كده ان شاء الله تبقى على عمل التناوي. السلام عليكم. الحمد لله.